9 نصائح ترفع ثقتك بنفسك عند اجتياز l'entretien d'embauche. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش تكون عندك الثقة في النفس وتدخل وتدوز l'entretien d'embauche, que ça soit في centre d'appel, que ça soit ailleurs, ولكن كنركز بزاف على لي سونتر دابيل. يلا بدينا على بركة الله. قالك réussir un entretien d'embauche commence avant tout par travailler la confiance en soi. Si nous ne croyons pas en nous, comment pouvons-nous convaincre les autres? Voilà 9 astuces pour booster la confiance en soi. فعلا قالك réussir un entretien d'embauche commence avant tout par travailler la confiance en soi. parce que déjà تخدم الثقة في النفس ديالك عاد باش دوز l'entretien إلا بغيتي تنجح فيه. Si nous ne croyons pas en nous, إلا انت بعدا ما كتثقش في راسك، كيفاش بغيتي الاخرين يثيقوا فيك وتقنعهم ولا تبيع ليهم؟ فوايي دونك انا نعطيكم 9 ديال النصائح باش ترفع الثقه ديالك في النفس ديالك وان شاء الله كلشي يدوز بخير. يلا. La première chose, se dire que ce poste est fait pour nous. Avant même d'aborder la préparation de l'entretien, il est essentiel de se dire que l'on est fait pour ce poste. Sans cela, soit la personne sentira un manque de motivation de notre côté, soit il percevra un manque de confiance en nous, voire une inadéquation entre notre profil et le poste pour lequel nous passons l'entretien. Il est donc essentiel de savoir ce que l'on veut vraiment de cet entretien avant de le passer. Voilà. Donc, elle se dire que ce poste est fait pour nous. قبل ما تدخل بعد l'entretien, خصك تقول أنا هذاك البوست ديالي مديور ليا باش كترفع الثقة ديالك في نفسك. أنا هذاك البوست ديالي. Avant même d'aborder la préparation. قبل ما تبدا كاع توجد السيفي وداكشي انت عارف صافي بغيتي تمشي دوز واحد l'entretien. أنا هذاك البوست ديالي كتولي تحلم بيه. أنا هذاك البوست غننجح فيه غنجيبو. Il est essentiel de se dire que l'on est fait pour ce poste. ضروري جدا تقول بلي هذاك البوست مديور ليا ديالي. Sans cela, من غير هذا, soit la personne sentira un manque de motivation. هذاك البيرسون اللي غتمشي دوز عنده الريكروتور غيحس بلي راه عندك واحد المونك دو موتيفاسيون. ما مستعدش لهاد البوست. ما تي با موتيفي. بحال قلتي ما محفزش لهاد البوست هذا. ما زايد ناقص عندك. هذا هو المعنى ديالها. La personne va sentir et sentira un manque de motivation de votre côté. Donc, soit il percevra un manque de confiance en vous. ولا غيحس بيك عديم الثقة في النفس. جوج الحوايج، يا إما غيحس بيك ما باغيش كاع هاد البوست ولا غيحس بك ناقصة الثقة ديالك. قالك voir une adéquation entre notre profil et le poste pour lequel nous passons l'entretien. ولا غيشوف بلي راه داك البوست ما مديورش ليك كيف كنقولوا، يعني بمعنى غير ملائم. inadéquation بمعنى غير ملائم ليك، بمعنى البوست ما مطابقش معك، شوف حاجه اخرى. donc il est donc essentiel de savoir ce que l'on veut vraiment de cet entretien avant de le passer. خصك تكون عارف قبل ما تدخل l'entretien اشنو بغيتي من هذاك l'entretien وعلاش غدوزو. وهادشي كله كيدوز بانك تقول هذاك البوست انا بغيتو عارفو. Deuxième chose, préparer l'entretien. Préparer l'entretien. هذه ديما كنقولها لكم. وجد كل صغيرة وكبيرة. قالك préparer son entretien d'embauche avant de nous présenter face à notre interlocuteur. Cela nous permettra de ne pas buter sur certaines questions
et ainsi d'éviter un stress supplémentaire. D'abord, on se renseigne bien évidemment sur l'entreprise, puis on pourra commencer à lister nos atouts pour ce poste, puisque cette question est récurrente durant les entretiens, et cela nous mettra en confiance. El Cassidi, bien se préparer son entretien d'embauche avant de nous présenter face à notre recruteur ou l'interlocuteur. قبل ما تدخل عنده، قبل ما تحط فاس ا فاس، وجد ماشي غير انت تامبريمي السي في غادي كتجري ما عرفت شنو غتقول لي، ما عرفت ما موجدش لي كيسيون اللي كيتقالوا بزاف ما موجدش ليهم. قالك cela nous permettra de ne pas buter certaines questions. بمعنى الا مشيت توجدتي بمعنى البريباري غيخليك ما تصطدمش بشي دي كيسيون اللي انت ما موجدش ليهم، et ainsi d'éviter un stress supplémentaire. ايوا عطاك شي سؤال غيصرفقك بحال قلتي غيصرفقك انت ما موجدش ليه، غتبدا غتستريس غدا اللهم وجد très bien les questions qui se posent lors de l'entretien d'embauche. راني درت لك فيديو عليها كندوي على لي كيسيون اللي كيتبوزاو بزاف كو سوا في السونتر دابيل ولا ايور، المهم هما اللي كيتقالوا بزاف. وجدت لك واحد الفيديو تقدر تاخذ منهم ليكزامبل، خذهم راه نافعين، كتبهم وخذهم وعلى بركة الله. D'abord, on se renseigne bien évidemment sur l'entreprise. حاول تعرف بعد الشركة قبل ما تمشي لها، راه جوجل راه فيه كلشي، اي سونتر دابيل دخل عرفو، عرف ليفيكتيف ديالو شحال كيخدموا ديال الناس، عرف شنو هما لي برودوي اللي كيديروا، عرف فهمتي باش الا دوا معاك بوزالك لي كيسيون تكون عندك شويه certaines connaissances. Puis on pourra commencer à lister nos atouts pour ce poste. عرف شنو غتقول ليه ملي نقول لك لونتروتيان علاش بوستوليتي لهنايا، كلشي قلت لكم كاين في لا فيديو علاش انت هنايا. Puisque cette poste est récurrente, هاد لا كيسيون هادي ديال لي زاتو ديالك ولا لي كاليتي ولا لي ديفو ولا علاش جيتي لهاد لونتربريز بالذات، هادو كيتبوزاو بزاف. et cela nous mettra en confiance. انت موجد ليها، ما تبينش انك كتقرا ملي كتكون قدامه، واخا موجد ليهم ما تبينش انك كتقرا، حاول الله يرضي عليك تكون بحال يلاه كتكتشف. bien évidemment quand je parle de l'entreprise et je sais que ta ماشي انت oui je sais que ta باين بلي راك حافظ هذاك الشيء. D'accord. Donc bien respirer. La troisième chose, bien respirer. غنحاول نزرب شويه حيت كنبانت لي الفيديو غتعطل. Avant de commencer l'entretien, قبل ما تبدا في l'entretien, il faut prendre 6 grandes respirations. حاول قبل ما تدخل تنفس مزيان. راه كتعاونك، راه ما تقولش راه شي تخربيقه، راه كتعاونك بزاف حيت الدماغ ديالك كيرتاح. Ce n'est pas que psychologique. هادشي قالك راه ماشي غير psychologique كيلعب لك عليه. La respiration agit réellement sur le système nerveux. راه كتعاونك في الخلايا العصبيه، السيستم العصبي، داكشي ديال الدماغ ديالك كتحاول تقادو. Donc la confiance en soi passe par la bonne respiration. D'accord. La quatrième chose, présenter ses arguments de manière positive. هذه مهمة بزاف. حاول تقدم les arguments اللي عندك ولا هذيك الهضره اللي غتقول de manière إيجابية، بطريقة إيجابية. En entretien, il faut toujours être dans l'affirmative. L'affirmative, c'est-à-dire toujours كتأكد بالتأكيد et ne jamais se décrire en commençant par je ne suis pas. D'accord. حاول انك ملي كتكون كتهضر بجمل اللي كتأكد ماشي اللي كتنفي، هذه التوكيد وليس النفي. ديما بلافيرماتيف. دونك لو كونترير ديال افيرماتيف سي نيجاتيف. ما عمرك تهضر بلا نيغاسيون، بمعنى تقول ليه je ne suis pas, je crois pas. Voilà, vous voyez. Donc ديما كتقول جمل اللي كتأكد. Car ce qui est important, لأن المهم عند l'interlocuteur ou le recruteur, c'est qu'il en est
ce que l'on fait. Ce qui est l'on est بمعنى اللي كاين واللي غيكون. ما تقولش اللي ما كاينش واللي ما غيكونش. Vous voyez? Donc رد البال هذه تاهي. La cinquième chose, être honnête. هذه ديما كنقولها تاهي في الحلقات ديالي. L'honnêteté, c'est essentiel. Il ne faut jamais se dévaloriser. Pas plus qu'il ne faut se survaloriser. ما تعيق عليه، ما تبقاش تصور عليه. Se survaloriser بمعنى تبدا تفوح عليه. تواضع وما تكذبش وما تفوحش عليه. Autrement, ça ne marche pas. راه ما غدوزش. ما كتصدقش. راه الريكروتور خاصك تعرف ملي كتمشي لونتروتيان دومبوش راه عرفتي شحال من واحد كيجي لونتروتيان ديال سورتو ديال لي سونتر دابيل راه قفه ديال البشر قفه يعني راه منك عادات غتبدا تفوح عليه راه الزايد ناقص عنده انت غيدلك تسطط ودوز السلام عليكم دونك حاول تواضع وما تكذبش سورتو en effet se dévaloriser est un indicateur négatif pour le recruteur se dévaloriser يعني ملي كتبدا تلقى عليه mais se survaloriser peut aussi être néfaste mieux vaut être honnête pour éviter les déconvenus par la suite من الاخر حاول انك باش ما تطيحش في المشاكل معاه ما تكذب عليه ما والو كذبتي عليه تدوز كاع ويقدر يحصل عليك وتولي في مشكل وراه يقدر يقول لك جيب الدبلوم ديالك جيب هادي باش يامبريميوها ولا شي حاجه دونك الله يرضي عليك حاول ما تكذب ما والو وما تكذب ما تعيقش عليه اللي كاينه نقولها وندوز d'accord la sixième chose se synchroniser avec son interlocuteur lors d'un entretien synchroniser كيفاش غنشرحها لك كتشوف مثلا عندك في البوت جيميل ديالك كيقول لك بعض المرات راه كيطلب منك لا سينكرونيزاسيون شنو هي سينكرونيزي بمعنى غديرهم كتولي اون باراليل يعني سينكرونيزي با غير يوصلك واحد الميساج كيوصلك سور لو شون كتولي متزامن كتكون اجور بمعنى سور لو شون كتكون شي حاجه كيصيفطولك vous voyez هادي سينكرونيزي كيقول لك هنا هذا هو المعنى ديالها قال لك se synchroniser avec son interlocuteur lors d'un entretien il est important de faire attention à l'attitude de l'autre رد البال للتصرف والتعامل ديالو راه ماشي سي با نورمال خصك ترد البال وتعرف شنو كيقول c'est ce qu'on appelle la synchronisation on va pas faire de larges sourires à quelqu'un qui se tient comme un pape pape هذاك القس ولا القسيس ديال النصارى فهمتي هو جالس محترم راسو وانت غتبدا هذا الضحك هذيك لارج سوري tu dois être synchronisé يعني تمشي مع في نفس لا ميم لونغور دوند هو كيضحك دونك السوري غير كيتبسم انت خصك تبسم فواي فوالا جالس مزيان حتى جالس مزيان غادي معاه في نفس الترام ديالو فهمتي لا سيتيام شوز dédramatiser. Dédramatiser, pour obtenir un poste, il faut faire notre maximum pour atteindre notre but, mais aussi nous rappeler que notre vie n'est pas en jeu. Dédramatiser بمعنى تحيد عليه داكشي ديال الدراما. داكوغ؟ داكشي اللي كتفرج فيه في الافلام ولا شوف انا كندوي معاك بالمعقول. Pour obtenir un poste باش تاخذ البوست اللي انت بوستولي ليه اللي انت حاط فيه السي في ديالك il faut faire notre maximum pour atteindre notre but دير اللي في جهدك هذه الاخذ بالاسباب دير السبب سير بحث قلب على لي كيسيون وجد قاد راسك مزيان طلع الثقه في النفس ديالك مي في المقابل راه خصك دير في راسك بلي راه نوتر في ني با اون جو الحياه ديالك راه ماشي الا فقدتي لونتروتيان راك درتي فقدتي شي حاجه وجد راسك من الاول انه راه كاين دو بوسيبيليتي كنتمنى ننجح وكاينه ايضا راه نقدر ما نجيبش لونتروتيان الا جبتو به ونعمت الحمد لله ما جبتوش راه قدر الله وما شاء فعل وحاول عاوتاني اوتر شوز نحاول عاوتاني في لونتروتيان الجاي داكور au cas où ça ne marcherait pas comme on le voudrait الا ما داش داكشي كيف بغينا il est donc important de ne pas se mettre trop de pression ما تحاولش تضغط على راسك
دير البريسيون على راسك حيت ما جبتيش lors d'un entretien. Peut-être que quelque chose de mieux attend la personne. ممكن شي حاجة عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ربي ما بغاكش في هذاك البوست، راه تقدر تكون كتسناك شي حاجة أحسن من هذا. Le gagnant c'est celui qui fait tout. الناجح هو هذاك اللي كيدير كل شيء pour obtenir ce qu'il veut باش ياخذ هذاك الشيء اللي بغا mais qui sait ce qu'il fera si ça ne marche pas. الله يرحم الوالدين. وتكون عارف الا ما صدقاتش لك في هذا لونتروتيان اشنو غدير من بعد. ما صدقاتش ليا وانا نقول لك من هنا ما صدقاتش لك في هذا لونتروتيان مشيتي دوزتي وما صدقاتش طونطي الاخر ما توقفش ما عمرك دير عقبه في قدام طونطي الاخر وغيجي ان شاء الله. ثامنا la huitième chose ne pas voir son interlocuteur comme un ennemi. ما تشوفش هذاك الانترلوكيتور هذاك اللي غيدوزك لونتروتيان بحال شي عدو ديالك عقبه عتبه واقفه لك في الطريق. Non, plutôt que d'imaginer notre interlocuteur dans une situation embarrassante pour tenter de diminuer notre stress, mais plutôt en l'importance de voir la bonne personne qu'il y a en face de nous. حاول الله يرضي عليك تخيل بلا داك السيد راه كيدير خدمته تا هو جالس تما باش يدوز لك لونتروتيان وغيمشي بحالاتو ماشي عدوك ماشي لينمي ديالك جاي شاد معاك الزكاه ما حاملكش. هادي ما ديرهاش في راسك حيت الا درتيها غادي تشد مع الزكاه غادي تخنزر فيه غيبدا يخنزر فيك حتى هو وغتخرج على لونتروتيان ديالك. Donc il y a certainement un moyen d'avoir une bonne relation avec notre interlocuteur. حاول تقلب على شي حاجه اللي تشد معاه relation تكون زوينه. حاول تقلب على شي حاجه اللي تكون عن طريقها تاخذ منها relation زوينه lors de l'entretien. Nous ne sommes pas face à un ennemi qu'il faut imaginer ridicule. ما تحاولش تخيلوا شي واحد تهز وبحال مكا باش دوز l'entretien tranquille, mais dans une relation plus. D'accord? Relation plus, mais maintenant si راه عنده نفس القيمه بحالك بحالو ما تهزو ما والو جلس فاس الوي حاول تشوف الا عنده شي حاجه مزيانه تشدو منها ما كيناش تعامل معاه عادي راه ماشي العدو ديالك هذا. اخر حاجه savoir faire le bilan هذه اهم حاجه. Si l'on n'a pas eu le poste الا ما درتيش le poste que l'on espérait الاختباري ما جاش البوست الحمد لله انت شنو غتقول ماشي غتخرج مصرفق بحال ما نعرف شنو طاري بحال ميت لك شي واحد من العائله الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. Donc il est primordial de faire un bilan. راه هنا فين غيجي واجب عليك دير البيلون. انا كنصحكم واحد النصيحه الله يجازيكم بخير نصيحه لوجه الله. دخلتي دوز لونتروتيان سجلو دير التليفون ديالك حيد منه الانترنت باش ما يصوني ما والو وسجل enregistrer l'entretien ديالك. اول مره غدوزو enregistrer حط التليفون ديالك حداهم وسجل ما تقول لك والو غير قلبو ما يبانش حدا الوراق التخربيق ديالك وسجلو. علاش انا تعرفوا علاش غدير البيلون في الاخر غدير البيلون احصائيات غتشوف شنو درتي وشنو ما درتيش. un bilan de notre côté mais ne pas trop s'incriminer en se disant j'ai fait ça. incriminer بمعنى كتجرم جايه من الكريم كريميني كريمينال ولا كريميني. دونك ماشي انت غتبدا تجرم في راسك واه جي في سا كون غير درت هادي ودرت هادي اصلا في الاسلام ديالنا ما مزياناش كون غير درت هادي ودرت هادي صافي داز سجلتيه سير للدار جلس معاه راه فيها تكون فيها 10 دقائق ولا ربع ساعه رجعوا نتصنت ليه باش نعرف الاخطاء اللي درت ما بقاش نقول درت هادي كون غير درت هادي صافي الحمد لله صافي نوجد للثاني. mais aussi en analysant l'autre côté. Comme dans toute relation à deux, il y a des raisons d'un côté et de l'autre. لكن من جهتكم من جهة l'interlocuteur تاعو. Donc حاول analyser les deux. Ce que l'on nomme échec doit plutôt être perçu comme un feedback de la vie. Ce que l'on nomme un échec, اللي هي الهزيمة ولا إلا خسرتي l'entretien ديالك, doit plutôt être perçu comme un feedback de la vie. صافي هذاك ردت الفعل هكاك صافي الحمد لله. qu'est-ce que ça m'apprend c'est ça المهم. qu'est-ce que ça m'apprend اشنو استفدت من هذاك l'entretien et comment ferai-je la prochaine fois.
صافي دابا زلقت هنا ما جبتش لونتروتيان، اشنو غندير المره الجايه الا كان عندي. فوالا بلوتو لا بون كيسيون ا سو بوزي. هادشي اللي خصك تقول، ماشي كون درت وكون ما مشيتي كاع تفو يخ صافي داز. اشنو اللي درت غلط؟ هادي ما درتهاش مزيان. في لا بريزونطاسيون بديت كنترعد، انا كنسمع في راسي لا غنوجد هادي دابا مزيان. زيد شنو اخر قال لي هادي ما كنتش موجد الكيسيون، غنسول الناس اللي عارفين كيفاش غندير لها، كيفاش غنجاوب عليها. هكا باش غتعلم، وهكا باش المره الجايه غتغلط عاوتاني. المره الجايه غنسجل عاوتاني ونمشي. البريزونطاسيون قلتها مزيان هاد المره، هاد الكيسيون جاوبت عليها مزيان، ولكن هادي ما كنتش موجد لها. راه نوجدها. وسير عاوتاني، لي سونتر دابيل راه عطاهم الله فين ما مشيتي. دونك وجد مزيان وسير على بركه الله. فوالا، كنتمنى تكونوا استفدتوا. واخا الحلقه هذه طويله شويه، مي راها مهمه بزاف. داكشي علاش خليتك تلكل. حاول تسمعها مزيان وركز فيها مزيان باش ترفع الثقه ديالك في النفس، وما يكون على الخير ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. على بروشين ان شاء الله.